كديروا شباب هذا شوف. فيها خير لا حول ولا قوة. حجي والله خير. كرموس يديروا سليطه بكرموس. هذا بيت واحد اول بلد. كيما نهار عندهم من هذا شباب هذا. السلام عليكم. سلام الله. شحال راه علاش؟ والله ما على بالنا عند الشيخ رانا نديرو فيها كرموس شحال؟ اش على كرموس هذا؟ كيقولوا له هذا؟ شباب هذا 30، هذا 30، هذا 30 وهذا 22. هذا شباب هذا السكر هذا سل يا محايلك. با ما شاء الله ما شاء الله. شوف كي دايرة هذه با هذا والديها. طارين يا خوي هو هذيك حلوة خير مخوخ. شابه هذه شوف با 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 با. صار هذه كاع وحدها هذه. برقوق يهو مش عندها غير من هذه. شو c'est bon normal. يديروا سلايطه vraiment شابه. cornichons les figues tomates. شوف ما شاء الله. ديزاد هذا ورانا ذاهبين الى المنزل. اجواء صيفية. راني وحدي اليوم، اخته ما راهش هنا، راني اخته هني توفيق، راني وحداني، هي راني زوفري. الو غادي نديرو فيها سلاطه، حاجة خفيفة، راك تعرف العفسة كيفها. سلاطه شرينا كرموس، انا عندي كرموس ثاني واحد اخر كنت شاري كرموس باقي لي، عجبني هذا كي شغل سخفت على هذا، راك فاهم العفسة كيفاه. donc غادي نديرو سلاطه خفيفة surtout في الليل، نديرو سلاطه بال و figues وشوية تاع بصل، شرينا des cornichons عند خونا قاديرو، دينا تانيك طماطم مدورين هذوك parce que عندي ديك الطويلة هذيك شابه، mais بالكرموس نبغي ديك المدوره هذيك تجي علامة، راك فاهم، parce que ندير نص حبه كيما نقولوا حنا، ندير سنيف طوماطيس وسنيف باكور، تجي vraiment علامة. سيوها les DZ، سيو هاد la salade هادي aux figues، فاهم، parce que الطوماطيس déjà اصلا c'est الطوماطيس بروحها c'est fruit، راك فاهم العفسة كيفاه. ونديرو un petit fromage مع هذوك شنو نوريكم ثاني. خويا تحيات الخالصة خويا زهير تاع باري، نسلم عليه بالبزاف. مسكين صيفط لي فرماج صيفط لي بالك 4 ولا 5 sortes de fromage. على بالكم كي نبغي ندير فيديو اللي غادي ندير الكود هكاك باش ما يدخلنيش، خاطر يدخل لي l'appel même raccrocher تنقطع، ما لقيتلهاش العفسة في هذا التليفون. والله قلت لكم اش كنا نهضروا، قلت لكم غادي نديروا سليطه خفيفة avec des fromages، جابهم لي خونا زهير الله يعطيه صحته، تحياتي الخالصة اليه زهير خويا وعلى باري. ميرسي زهير، يعرف ال point faible تاعي زهير، عرفني بلي نبغي les fromages وصوالح وكلشي. donc نديرو une salade خفيفة الصيف، فاهم. اليوم راني toujours كما قلت لكم راني وحدي، نديرو سلاطه خفيفة، عندي الزيتون، عندي كان خاصني غير cornichons، ندير شوية تاع les cornichons، عندي betterave، عندي طوماطوس، عندي même طويلة، ندير طويلة وندير هذيك نديرها صغيرة، هذه كيما هذه، شوف نديرها aux figues، هذه مدورة هذه، شوف الشابة ما شاء الله، شوف vraiment شابه هذه. نديرها كي سنانيف، راك فاهم العبسه كيفاه، وفيك بالزيت زيتون با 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 با. وديك الطويلة تاني تجي مليحة. عندي betterave نديروه بالثوم avec vinaigrette balsamique، هذاك الخل balsamique شفتو شحال من خطره نوري لكم. ثاني تجي علامة بالثوم، شوية تاع معدنوس والبصله حمراء مش pense pas عندي، ونديرو شوية زيتون simple، حاجة simple، une salade simple تاع الصيف، راك فاهم. éviter الخبز، éviter هاد الصوالح. الخبز غادي عندي الحمراء راها باقيت لي، دوك نديرها au four. ما كليتش déjà، شريت صافي واحد البارح في بالي شريت ولا ما كليتش. alors قالت لي غادي نقطع هادي petits morceaux نديرها au four، تجي على مع واحد الفرماج، نسيت اسماء كيسموه. المهم كي ندخل للدار نوريكم. ونديرو un petit morceau tout petit tout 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 mini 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 camembert، ريحتها مازال راه فيني في راك توضيت وراه تصليت المغرب وراني مولي ومازال فيني في داك ال camembert le président، يا خويا présidente، راك فاهم نفسك كيفاه. زاد نبدو بهذا le bleu، راك راني حالها déjà، هادي راه دايرها promotion هاد ال bleu هذا، c'est كيما الروكفور، راك فاهم، c'est du roquefort mais je pense polonais ولا russe ولا والله ما على بالي. شريتها هادي، شريتها 35000. كاينه واحد supérette راه جاية في طريق في المدينة المنورة، هادي راه 35000. ال bleu راهم دايرينه يتبيريما le 6، دايرينه 35000. voilà le Mont Blanc هنا في طريق التلاغ راه دايرها 50000، هو ال prix تاعه يدير 60000 و 70000. Le Mont Blanc la supérette هاي جاية في طريق التلاغ، قلت لكم اللي كان داير promotion تاع le bleu 50000، انا شريتها 35000، هو راه دايرها 50000. دوك تشوف غير ندخلو عند الباب راه دايرها 50000. لا ما كملوش. السلام عليكم، عاوكم كراكم ça va شويه؟ لا لا خديجة كاين هذا راكم دايرين promotion، وراه دايرها Mont Blanc راه دايرها 50000، وال supérette اللي شريتها انا من عندها تاع اللي جاية في المدينة المنورة راه دايرها 35000. عندي ثاني le Roucool هذا اللي جابها لي خويا زهير، je le remercie beaucoup. هذا ثاني c'est un fromage. وكاين مسكين le Santa Cruz راه باقي لي تاع مدينة وهران. قلت لكم عندي Presidente صيفطه لي زهير extra fondant، je le remercie beaucoup، merci beaucoup زهير. عرفني بلي نبغي les fromages، c'est du camembert يو هو. وصيفط لي ثاني Santa Cruz هذا كريم، هذا جاي كي الروكفور، راك فاهم نفسك كيفاه. و bien sûr le Santa Cruz تاعنا مسكين، عندنا les anchois تاعنا، عندنا les cornichons اللي شريتهم دروك. bon غادي نديرو une salade، نديروها un petit morceau تاع كابومبير، دوك نديرو شوية تاع le Président parce que vraiment راه يطلق واحد الريحه، راني نقول لك ياهو ياهو، اللي نقضي عليه tout de suite، ما نقدرش نخليه نبر ديال الوقت. نوريكم نديرو سلايطه، نوريكم comment ça se passe، OK، ونعاودو نرجعو. شوف تما اللي راه فايح، راني مبلع عليه في ال sachet de congélation، فاهم نفسك كيفاش، tellement que ياهو تاع vraiment il est bon. مادام يكون الكابومبير، مادام يطلق الريحه، مادام هي il est bon. هذه هي. نبدو في السلايطه تاعنا دوك تشوف voilà طوماطيس اللي غادي نديروها شريناها من عند قاديرو، وكاينه هذه طويله. شوف les desserts، درنا طوماطيس طوماطوس ديك الطويلة هذه، ودرنا طوماطوس كيما هكاك هذيك مدورة. هذه غادي نديرو لها الكرموس، وهذه غادي نديروها الخيار. دوك تشوف باش تذوق deux goûts، راك فاهم. دروك عندنا الكرموس، كاين هذا كان عندي déjà، وكاين كيما هذا اللي شريته، هذا تاع كشباب، هذا جي سكر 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 تاع شو سكر. والكرموس jamais لا تشلح وديرها فريجيدير يخسر. انا كي نبغي ناكل نشلل زوج حبات ثلاث حبات نشللهم هذاك وناكل. donc غادي نشلوه، مانيش عارف لا ندير هذا ولا ندير هذا، انا je pense ندير هادي. دوك نشلوها bien comme il faut، نديرو هادي وغادي نخلوها en deux. après bien sûr après بعد ما شللناها من الماء، وراني درت قلت لكم سنيف طوماطيس وسنيف كرموس، سنيف كرموس سنيف طوماطيس. شوية منا، شوية منا، شوية منا، شوية منا. سني في كرموس، سني في طوماطيس. هذه هي. سيو ترقوهم، راك فاهم، mais vraiment دوك سي دير حبه كيما هكا، سني في طوماطيس وسني في كرموس وتشوف كيفاش تجي حلوه. دوك تشوف. غنكملو. بعد درناها en forme de fleur، درنا فيها من داخل خيار، درنا هادي petits dés، دوك نديروها تاع شوية تاع معدنوس autour بال figue وطوماطيس. روح علينا البريزيدنتي تاعنا، شوف شباب، شو شوف يا mon frère، شوف ياهو ياهو. رانا نستيكو في السلايطه تاعنا، درنا شوية تاع ال bleu، ها هو راه عندنا هنايا avec شوية تاع les cornichons، وغادي نديرو du camembert ونزيدو du fromage rouge ولا عفسه هكاك، فاهم. voilà DZ، السلايطه تاعنا وجدت. bon، هنايا ما باش ندير les figues، كنت قادر ندير هادوك كرموس داك مدور جاي طويل، جاي طويل كيما la forme تاع الطوماطيس هادي طويله، mais بغيت ندير خيار، بغيت نبدل شويه. دروك غادي نديرو شوية تاع vinaigrette balsamique، دوك تشوفو نديروها في مغرف صغيره، cuillère à café. دوك تشوفو، شوف كي درت les DZ، درتها في مغرف صغيرة باش غير نقرع هكاك، شوف voilà باش من voilà ça y est. هيا ندير شوية هنا، شوية هنا، شوية هنا، تشوف vraiment تجي vraiment شباب هاد la vinaigrette، سيوها. هيا نقرا، voilà voilà، هنايا تاع تقلاش هادي، سلطة تاع تقلاش هادي. voilà، bon ça y est، درنا la vinaigrette balsamique تاعنا. هنا غادي نديرو هادي صوص، انا نبغيها de temps en temps ندير بها منها تاع sauce moutarde، فاهم. وهنا ما نديرو والو، هنا غادي نخلوها naturelle كيما هكاك، c'est mieux باش تذوق البنة الكرموس مع الطوماطوس، راك فاهم عفسه كيفاه. هذه هي. فرماج ما بغيتش ثاني كثر، درت le bleu ودرت كابومبير، شوية تاع cornichons، ثاني عندنا سلايطه تاع، عندنا سلايطه، عندنا cornichons، شوية تاع زيتون مزعتر وصوالح وكلش، راك فاهم، parce que راه الليل ومانيش باغي نكثر ثاني الاخر، مانيش باغي نكثر les fromages، راك فاهم عفسه كيفاه، pas abuser. هذه هي. وهذه السلطة تاعنا، شوف كي درنا لها ب les anchois، سلطة تاع اميره، ناي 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 وهانا ناي وهانا ناي. 4 ساعات. juste بغيت نقول لكم les DZ pour l'information، حليت une deuxième chaîne يسموها اميرال كيما هادي، اميرال avec 3 L و99 و4 تاني 9، زيدها غير DZ. هذيك la chaîne، la deuxième chaîne اللي انا غادي نديروها les DZ، غادي نخلوها spécialement les vidéos تاع déplacement كي يكونوا رايحين انا ومغني، كيما la dernière fois روحنا لبني صاف، وهاد الخطرة تاني رانا غاديين واحد المضرب، donc غادي نخلوها spécialement كي يكونوا غاديين هاك وهاك، راك فاهم نفسك كيفاه، يا انا هاك سطيتك هاك. و la chaîne تاعنا اللي كاين تاع مداري غادي نخلوها spécialement لمدينة سيدي بلعباس هكاك باش نكونوا، راك فاهم. نقول لكم les DZ، الله يعطيكم الصحه، وعلى بالي بلي تبغوني بزاف كيما نبغيكم انا. S'il vous plaît abonnez-vous la chaîne تاعنا الزوجه، سهلة معنا. دوك ندير لكم capture d'écran وتشوفوها، la chaîne فيها كي داير فيها coucher de soleil. هذيك هي la chaîne تاعي، ma deuxième chaîne. Abonnez-vous في la chaîne تاعي ونقول لكم merci beaucoup à l'avance les DZ. هذه هي، قلت لكم هاي السلطة تاعنا وجدت، وراه عندي تاني لوبيا خضراء، كانت بقيت لي من الفطور لوبيا خضراء تاني ما فيها والو، فيها غير دوك نحمي parce que ما خصنيش ناكل غير سلطه، نتعشى سلطة كما قلت، ما دير لي والو، يا الا لي معاها حاجه، راك فاهم. هذه هي، وبلا خبز وموزايا وشوية تاع فاكهة bien sûr. دوك نحمي ديك اللوبيا خضراء ونعاود نرجع. donc نديرو شوية تاع la sauce، j'aime bien هادي انا شوية باش تطلق البنه، راك فاهم. Voilà voilà، هكا يضرب في الشباب DZ. هذا وين غادي يتعشوا، نحمد الله عز وجل على هذه النعمة ونشكروه. حميت المرقه تاعي هذه تانيك toujours بلا زيت، راك تشوف فيها غير بطايطوس، فيها كروطه، فيها لوبيا خضراء. لوبيا خضراء هذه ما تشوفوا profiter، راها غير ب 10,000، profitez parce que دوك من بعد تعاود تطلع من العيد الكبير كلش غادي كاع الخضر غادي كاع يعاودوا يطلعوا، c'est des profiteurs. طماطم، فيها الكروطه، فيها البصله، راك فاهم، naturel. شوف بلا زيت، شوف. تم تشوف بلي ما فيهاش الزيت، راك فاهم نفسك كيف بلا زيت. والسليطه تاعنا bien sûr. الخبز تامنوني درت الخبز في قطعتها، كانت عندي واحد الحمراء كانت باقيت لي، درتها des petits morceaux، درتها في الكوشة نسيتها حرق، راك فاهم نفسك كيفاه. Donc tant mieux. Toujours معنا الموزايا تاعنا لاله خديجة، غيركم من les malades les déserts شربوا لاله خديجة، اللي يبغي الغاز يشرب لاله خديجة، ولا sinon يشرب الماء de préférence. والفاكهه، الفاكهة كلها خويا كولوا الفاكهة غير كول، كاين المشماش، كاين الخوخ، كاين المطبق، كاين المكسل، فاهم نفسك كيفاه. و après ما بغيتش ناكل الخبز، ومن بعد تلقيت الخبز كان باقي petit morceau تاع الزيتون، alors غادي ناكل شوية هكاك وحاضر فيها شوية خبز، نقرا تاع خبز، فاهم. هذه هي، وشهيه طيبة les DZ. وبغيت نقصر معاكم هذه، وما تنسوش تابونو في la chaîne تاعنا، live تاع ليكم les DZ، اللي يبغيني abonner، هذه هي باش يلحقكم جديد. الله يحفظكم les DZ وليلة سعيده. وباش نقصر معاكم اليوم la vidéo هذه، اليوم رانا le mardi، OK، ل3 في الليل. هذه هي، تهلاو لي في رواحكم. معليش la vidéo بعتها شوية retard، mais c'est pas grave. نقول لكم تحياتي الخالصة اليكم والسلام عليكم. بسم الله وما شاء الله. يا خويا بطايطوس بطايطوس وصلوا هاد اللقطة، قلت لكم ما ندير فيها والو. اللي يبغي يقد يدير زيت زيتون، un petit peu زيت زيتون تانيك علامه. شوف الكرموس بالزيت زيتون، donc غادي ندير quand même غادي ندير شوية تاع زيت زيتون. صبروا تشوف، نديرو شوية زيتون، التيني والزيتون، voilà نديرو غير à peine à peine à peine à peine، على بالكم هي الدواء هي، voilà زيت زيتون با با با. يا خويا يا خويا اضرب يا خويا. التين والزيتون وطول السنين. شوف شوف با با با، بسم الله. Les DZ مش غادي نحكي لكم. Il faut attaquer tout de suite. Il faut attaquer ونستوبي la vidéo نتعشى. والله العظيم les DZ تيوا vraiment un goût spécial. سيوها les DZ والله. طيب السلام عليكم.